بسم الله. السلام عليكم. دي خلطة ايه؟ كفتة، نص كيلو لحمة مفرومة. هننزل بيها بكيس خلطة الكفتة ده، حبة بقدونس. بس مش هعمل اي حاجة غير ان انا هدعكها كويس قوي واخليها تسمغ معايا. بس ده طبعا عن طريق ايدك كده، او ممكن لو عندك كبة تضربيها في الكبة. بس انا بصراحة كسلت اطلع وادخل الكبة وكده، فقعدت اضربها شوية كده بايدي لحد ما كل الخلطة دي دخلت في بعضها وكانت زي الفل والله. دي خلة الشيش طاووق. هظبطها كده عليه عشان انا عايزة سياخ طويلة. طبعا انا هعمل سندوتشات سوري بالكفتة والبانيه والبطاطس. انتي طبعا هتشوفي كل حاجة معايا. بصوا، اول حاجة عملتها اللي هو انا بعمل الحاجات اللي ممكن تاخد وقت في السوا، زي ما انتي شايفة كده. هصبعها كده، هما حوالي طلعوا 6 أو 7 صوابع، انا مش فاكرة بصراحة. فبالهنا والشفا. بصوا، سويتها كده على الرخامة. طلعوا 7 صوابع اهم. هحطها بقى في الفرن تستوي. دي بقى التومية، كوبايتين مية على كوباية نشا. دي كوباية زبادي ومعلقة توم و3 معالق مايونيز زي ما انت شايفة. طبعا ده السر بقى في التومية، الليمون. حطينا ليمونة ونص، عصرناها. والافضل ان هي تكون فريش كده، كانت تحفة. الليمون اللي خلاها زي الجاهزة من بره بالظبط. والله العظيم بجد، مش عشان اللي عاملاها ولا مبالغة، لا بجد كانت تحفة جدا. هرفع بقى النشا والمية. دي كوبايتين مية على كوباية نشا. هرفعهم كده على النار لما بقوا بالشكل ده كده. بصوا، هي طبعا ما كانتش لسه بردت معايا برودة، بس على الاقل هديت شوية من النار، على الاقل عارفة امسكها بايدي. بصوا، دي التومية بتاعتي. والله كانت يعني ما شاء الله جميلة جدا، وبألف هنا والشفا لكل اللي كل منها. بصوا، طبعا بكون طبعا مجهزة حاجتي حواليا، بحط لها ملح، مفيش اي اضافات تاني. هقفل الخلاط بتاعي واشغله كده. طبعا هي مش هتمشي كويس في الخلاط غير لما احط لها ميه. هنزل بكوبايه الزيت كده حبه حبه، واسيبها بقى اطحن فيها كده لما تجيب لما تديني القوام اللي انا عايزاه. طبعا ده بعد ما اديها كوبايه ميه. هنا بصوا كانت بالشكل ده. بعد ما نعمت بقى، بعد ما شغلت عليها الخلاط وقت كتير قوي. وهنا كده حطيت لها حبه ميه. هي خلاص كده جهزت معايا، ما فيهاش اي افتكاسات تاني. بصوا، بصوا القوام، ما شاء الله كان تحفه، بيتكلم عن نفسه. دي كده الكفتة بتاعتي كانت استوت. هشيلها طبعا من الصينية دي، لان الصينية دي هقفل فيها السندوتشات. هتشوفي دلوقتي. هنا كان معايا بانيه حمرته، وخصاية كده خرطتها رفيع قوي، والكفتة وبطاطس حمرتها، وده العيش السوري. وطبعا التومية اللي احنا عملناها، وفلفل الوان. بصوا، اعمل السندوتش كده. هقفل يعني مش بالنص ومش بالتلت، هقفل منه حتة كده. احط فيه بطاطس. البطاطس دي عشان تنفخ السندوتش. وهي اصلا يعني بصراحة كانت تحفة. بتعلي السندوتش كده، بتخليه مليان كده. لانك انت لو حطيتي البانيه مع شوية شوية الفلفل الالوان مع الخس، مش هيملى قوي زي ما انت عايزة. فهنا بصوا، كنت بقلب بقى الاحمر على الاصفر عشان اخد انا عايزة احط لهم قيمة غذائية. مش مهم بقى تكون بقى فلفل خس، المهم ان احنا لازم ناكل برضو خضار وفوائد في الاكلة دي. فكانت بالشكل ده بصراحة، كانت جميلة. بصوا، ده بالبانيه. ده طبعا قطعت البانيه كده، قطعت القطعة حتتين علشان آه ياخد. بصوا، حطيت كاتشب. البانيه والبطاطس بحط لها كاتشب وطومية برضو. بصوا الطومية بتاعتي كان، بصوا سمكها. بصوا القوام، خطيرة. ما تنسيش لايك وشير وسبسكرايب للقناة مطبخ السعادة، ويا رب تكوني دايما في سعادة يا رب. بصوا قفلت ازاي. بصوا تقفلته سهل قوي، مفهوش اي حاجات بقى، اي افتكاسات. طبعا انا الصينيه حطها على النار تسخن، هوريكي دلوقتي هنحط ازاي. بصوا، هاخد كده موبايل معايا وهمشي في اتجاه الصينيه. طن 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 طن. وصلنا. بس هحطه على الحته المفتوحه. مع سخونيه الصينيه هي هتشمع السندوتش، هيقفل على كده.
مفيش اسهل ولا ابسط ولا اسرع من كده. وبصراحة تغيير بقى، لان الاكل بقى رخم طبعا الصيف بقى وزهقانين من الاكل ده يا ماما، مش هناكل طبيخ يا ماما، فلازم ايه، احنا بنخترع احنا. فهم كانوا عايزين يجيبوا سوري من بره، فانا قلت لا، من بره لا. وكمان المكان اللي يعني هنجيب منه مش افضل مطعم يعني. هنا الكفتة بتاعتي كنت احط صباعين كده قصاد بعض، وبعدين لقيت ان مش هيكفي عددنا، فروحت قطع الايه، السندو الكفتايه كده نصين بالطول اهو بصي. واصبح كل سندوتش فيه ايه، كفتايه واحده كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بس كده. طبعا نسيت احط بطاطس عشان تنفخ السندوتش كده، بصراحه بحسها كده مهمه كده، بتملى السندوتش مركزه بصراحه. بصوا بالشكل اللي انت شايفاه ده كده. خلاص هقفل السندوتش نفس الفكره بالظبط اهو. بس انا محطتش كاتشب على الكفته، مش بستلطفها على الكفته، حطيت مايونيز بس. وهروح قافله كده نفس القفله كده، بجيب الجناب على الحشوه واروح لفه كده. بس كده، مفيش اسرع من كده. كده السندوتشات بتاعتي كانت جهزت معايا بالشكل اللي انت شايفاه ده. بصوا ما شاء الله ماسكين نفسهم ازاي وما ما اتفتحوش مني، والحشوه زي ما هي جوه. ده كان بالبانيه، بصوا اللهم بارك، كان تحفه بجد الله. وده برضو كان بالبانيه، وكنت عايزه اوريكم ابو كفته بس تقريبا كده مفيش نصيب ولا ايه. اهو ده بالكفته كده، الكميه بتاعتي كانت جهزت معايا. وبألف هنا والشفا لكل اللي كان منها. واقول لكم باي، وانتظرونا في فيديو جديد. مع